ايوا سمعوكم، معكم عبد الباقي في 5 دقائق message. عبد الباقي يطل غير مع الطواعي. السلام عليكم. جوابي نكتبو في ورقة ونبعثهولك message، اقري وحكمي الحرقة وربي معك بال courage، شوفي هضرات. الله غالب، 5 دقائق message ولا تحية سهلة، طابلة ميكرو منا وتجيبوا لي فيديو ونقطعوه. ال premier message اليوم. tweet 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 SMS. شوفوا هذا حبيبنا العام اللي فات انخلع، داروا له كاميرا مخفية في قناة شروق تي في، انخلع هذا. شوفوا العام اللي فات، هذا message ها. يا خويا خدمتونا خدمة خدمة يا خويا، الله يبارك. كاميرا مخفية هذه دارتها قناة الشروق تي في. هذاك السيد اللي انخلع عاود خلعنا هذا العام B 73 محمد بعد. فهمنا خويا، العام اللي فات انخلعت، هذا العام باغي تخلعنا يا درا. 30 حلقة راهي مازال باقية، نشوفوا يا نخلعوا يا تخلعنا، يا نخلعوا على اللي ما خلعتناش. tweet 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 SMS. شحال من شهر يا الفهم لا تشري الحوت في البحر. سليم، واش راك دير؟ هاني نقلع في قشي. وعلاش؟ خونت بونكا. وتخون بونكا ديال قشك؟ باش ما يحكمونيش متلبس. احذروا واخر انذار لكم. دوكا نروح لواحد ال message، كاين بزاف تاع المواطنين اخاي قال لك يبعثوا البراوات للحكومه، والحكومة نعرفوا باللي الرسالة تاع المواطن ما تلحق. حنا نقول لكم الصفحة تاع الفيسبوك هذه اللي قدامكم، اللي عندها شي message تبعثوا لنا هنايا في التليفون تاعنا، ولا نعطيكم message تبعثوا لنا في الفيسبوك. ال numéro تاع التليفون هذا اللي راه امامكم امام الشاشة هذا، واللي ما عندهاش les unités ايوا نقول له اخاي بعث لنا في الفيسبوك. هذا message من عند واحد المواطن ال président الرئيس تاعنا، ربي يحفظه ان شاء الله. tweet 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 SMS. يا فخامة الرئيس، سلم لك على راسك، اديني نحتل لك ليبيا، انا نجيب لك البترول، اعطيني غير برميل منه، والله باطل في سبيل الله نجيبها لكم يا الجزائريين. باطل، روح باطل اخويا، هاو مدة برميل باش تعاود تبيعها. باطل، ومن تما احنا نقول لك كمل فلسطين، يروح. tweet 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 SMS. من شهر يا الفهم لا تشري الحوت في البحر. صباح الخير ال pharmacien. صباح الخير خويا، صباح الخير. انا كي الحق رمضان يا كي مضيني، انا خاصني البوزلوف. مرحبا بك خويا، بصح بوزلوف ما بقاوش. بصح كاين المخ. المخاخ كاع راحوا، كاع عطاوها. خارج الخارج. وش باقي لكم؟ قلنا. لسانات. tweet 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 SMS. هاوا غير درنا لكم ال numéro تاع التليفون، بدا نبعثوا لنا في les SMS. مع الاسبوع الجاي ان شاء الله نبداو نهضروا في les SMS، بصح ما تقصحوش باش تقول لي خاصني سكنه، كاع راكم تشكوا على السكنة كامل ما عندناش. دوكا من الجزائر نروحوا للاشقاء. tweet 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 SMS. وين راه الشاب خالد؟ او الشاب خالد راه عايش تما، alors هو عايش تما راه بال bien، بصح كاين ناس مغبنه تما، كما هذا خاي راه يدور تما في وجده ولا في الناظور ولا مش عارف كامل فين راه يدور، راه يهضر مع محمد السادس وقالو يا سيد الرئيس، وراه يهضر له مولاي. المغاربة كلمة الحق حق، راه محمد السادس شفار، اكبر شفار، شفار الشعب سنين وسنين هو محمد السادس، واكبر شعب ضايع على وجه العالم هو المغرب. tweet tweet tweet. Tweet tweet SMS. سمحوا لي بغيت حنا لحقنا لنهاية ال message تاع اليوم، 5 دقائق message. غدوه نتلاقاو ان شاء الله في نفس الموعد في نفس التوقيت على قناة الشروق TV. Tweet tweet SMS. الهلا يزيد كتر، الهلا يزيد كتر، الهلا يزيد كتر، الهلا يزيد كتر. انا عييت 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 ما نصبر. الهلا يزيد كتر، الهلا يزيد كتر.